وانا راتك بالصنفة، ما شاء الله عليك، مش تقول نحقد ولا نحسد. لقيتك على الماكينة متاع الفلوس كيف قلت لك سحبت. مش تقول شنحات ولا. لا لا، حشاك يا حاج. ولا حاط عيني على رزق. لا لا، عيب، حشاك. مش حاط عيني على رزق حد. اسال عليا في الشارع. سمعت فيك. اعطيني 200 جنيه من الفلوس اللي سحبتهم توا، شنو ندير لك انا؟ نجيب لك بضاعة اونلاين، نبيعها اونلاين، نعطيك راس المال. نعرف نعطيك 200 جنيه، تتلاقينا امس احنا قدام مصر. من وجوهها تشرب حطبها. لا تشرب. مش مصندقني، معناها في شك. ما نعرفكش يا اخوي. بالله استنى شويه، هو الشارع يزبط. بديع، اسمع الشهادة الطنيبه بالله عليك. اسمع. بداية انت والجار عليك سنين باي. ما شاء الله. بالله عليك ما تنكدبش حتى كلمه. تنبي مني موضوع صار بيني وبينك لقطة هذه. كيف نبي منك 3000 جنيه وغدوه النيابة متاعك وتقولي نبي منك حاجه؟ انول شيء والمهم ان هم 2002. ثاني شيء، غدوه باش نمشي المجنع المحاكم نبي 40 جنيه مواصلات. عندك انتم تحسبوني شنحات باهي ولا نفري عليكم في شيء يا اولاد؟ حشاك خير. اسمع الاولاد، هو والله ما نعرف خاطب، خلوني بالله تفرجوا، اشهدوا علي بالخير يا اولاد. يا قادة حبيبنا، واضح عليها ان شاء الله عليك. شنو الجو؟ نسألك، انت متعنين؟ لا، كيف تعينت؟ نزلولك فروقات؟ بعد ما جرت عليهم مدة والله. قنداش؟ مش ندخل. نبي نخاندمك، لقيتك شبوب على وجه زواج وخطوبة. مين نعرفك يا طيب؟ لازم مش تكون شنحات ولا حاجة، نخاندموا فيك احنا. اعطينا منهم 3000 4000 جنيه نخاندمهم. اسال علي الشباب. اسال عليك الشباب. يا ولاد. يا غالي، لا والله ما كنتش نرند عليك لأن تعرف توا ثلاثة شباب مشاكسين قريب قتلتهم، واحد طاح، واحد طار، واحد مشى ضنبح على أمه. بعيد عن الحوار، هو نبي 90 دينار. لا والله سبادرو هم بيض، عجبني في صفحة عصبي عليهم. يا ريتك جات معاهم، راه درمتك حتى انت. الوقت هذا ما فيش الا امك الغالية، امي امس مستنى جنعية يا غالية، جايك يا امي.